ديون لا تسدد. كانت الأم تغسل الصحون عندما دخل عليها ابنها الصغير وناولها ورقة وقال: هذه الفاتورة يا أمي. جففت الأم يديها وأخذت الورقة من ابنها ففوجئت بما كتب فيها: $، أجرة قيامي بتنظيف طاولة الطعام، $2 للاهتمام بحوض الأزهار في الحديقة، و$3 للعلامات المدرسية العالية التي حققتها. أخذت الأم قلما بهدوء دون أن تحدث ردة فعل، وجلست إلى طاولة المطبخ وكتبت تحت ما كتبه ابنها ما يلي: حملتك في بطني 9 أشهر مجانا، وذقت الموت وأنا أنجبك مجانا، قمت من نومي لإرضاعك كل ليلة مجانا، كل يوم أطبخ طعامك وأغسل ثيابك وأرتب غرفتك مجانا، أداويك حين تمرض مجانا، والعلامات العالية التي حققتها أنا درستك موادها مجانا. القصة رمزية ولم تقع بالفعل، وإنما الغرض منها أن نعرف أن ثمة مواقف لا تنسى وديونا لا يمكن تسديدها، ليس في علاقة الأولاد بالأبوين فقط، فهذا دين اتفقت البشرية أنه لا يسدد. فقد حمل ولد أمه المقعدة على ظهره وحج بها يطوف ويسعى ويرجم، فلقي عبد الله بن عمرو فقص عليه الخبر، ثم سأله: أوفيتها حقها؟ فقال له عبد الله: ولا بطلقة من طلقاتها. النبيل ينتهز أدنى فرصة ليسدد ولو جزءا يسيرا من معروف أزدي إليه، وهذه أخلاق الأنبياء. يوم رجم النبي صلى الله عليه وسلم في الطائف ورجع عائدا إلى مكة، فعرف أنهم لن يدعوه يدخل، وأنه لا بد أن يدخل في جوار أحد الأقوياء، فأرسل إلى المطعم بن عدي ليجيره، فقبل المطعم ودعا أولاده وفرسانا من قومه وقال لهم: كونوا عند البيت. ثم أخذ النبي صلى الله عليه وسلم إلى هناك ونادى في الناس: يا معشر قريش، قد أجرت محمدا فلا يقربنه أحد. ولما كانت معركة بدر نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى أسرى قريش وقال: لو كان المطعم بن عدي حيا ثم كلمني في هؤلاء النتنى لتركتهم له. وهذا من أبلغ دروس الوفاء في التاريخ. ثم قد لا تأتي لحظة تسمح لك أن ترد معروفا أسدي إليك، ولكن المهم ألا تنسى. ولما تخلف كعب بن مالك عن غزوة تبوك وصدر القرار النبوي بمقاطعة كل من تخلف لا سلاما ولا كلاما، ضاقت الأرض على كعب، ثم تاب الله عليه لما علم من صدق في قلبه. فلما دخل المسجد مستبشرا قام إليه طلحة يهرول ثم احتضنه. يقول كعب: لا أنساها لطلحة. لم ينسها كعب رغم أنها لم تكن إلا عناقا. الديون ليست أموالا فقط، الديون كلمة حانية في لحظة انكسار، مساندة في لحظة ضعف، إرشاد في لحظة تيه، نصيحة في لحظة طيش، تربيتة على كتف وقلب في لحظة وهن، وضمة في لحظة عزاء. هذه ديون مسموح ألا تسدد، ولكن من العار أن تنسى.